السلام عليكم. بسم الله الرحمن الرحيم. ان شاء الله نرش المرمى ده يا رجال على قدها اهي. مرمى على قدها في هنا كده خربوش اهو، هنرشه متجهز اهو لو ناخد بالنا كده اهو يا رجاله. ده هنرشه على قده كده ان شاء الله. دلوقتي لون هناخد كله بلندنج، بعد كده دي على قدها لون، وبعد كده كله ورنيش. بسم الله. طب هو ممكن ناخد المكان ده بلندنج على قده كده، يعني مش لازم نوسع هنا، ممكن، لكن خلي بالك وانت بترش اللون هنا العفرة نفسها ممكن توصل على حرف البلندنج تعمل لك مشكلة، واخد بالك؟ فتقفل كله بلندنج افضل، علشان خاطر البلندنج نفسه بيكون ليه حرف. العفرة لو طارت وصلت الاوفر سبراي بتاع البلندنج دي مشكلة، فالافضل تاخد كله بلندنج جاهز. ننزل باللون يا رجالة بسم الله، وهو البلندنج حنين كده. ممكن ايه تقفل دي معاك كده اهو. ممكن حد يقول انا هاخدها على قدها ابويا وورنيش واسيح، يعني ممكن، بس في نص القطعه مفيش سيستم بيقول لك اعمل مرمى في نص القطعه، لازم تاخدها كلها ورنيش. ممكن لو هنا كده، لو هنا كده، ممكن بلندنج كمان لو في الحرف هنا، في الحرف هنا، في الحتت الزوايا دي، يعني ما يستحبش كمان لو هي هنا اهو في الحروف اللي هي ايه المثلثات دي، ده تاخد ربع الرفرف كده ماشي، انما دي في الوش عاليه فوق كده، واخد بالك؟ الجويه معاك تكون خفيفه نسبيا، يعني بص واحنا بنرش شايف، عشان تموه بتضطر ان انت توسع. ممكن انت ومهارتك جرب ممكن قطعه غير قديمه عندك كده تدرب نفسك عليها ان شاء الله تجيبها عادي، ولكن احنا بنتكلم في السيستم. بيقول ايه السيستم؟ حاجه زي كده لا خدها، والسيستم بيقول لك لو معاك مرمى هنا صغيره وهنا واحده صغيره لا تقفل كله ورنيش احسن، ترش كله ما تعملش سبوت ريبير. هنا انت ممكن تنزل تجراء يعني عادي مفيش مشاكل بعد ما ينشف تماما طبعا، وبعد كده تنزل بالكلير كوت، لكن احنا مش هندي تجراء لان العمليه اصلا يعني في متسع، حتى لو في هنا عفره او حاجه محتاجين ان احنا نشيلها، لا احنا كده هنقفل ورنيش. ادي الكلير كوت يا رجاله بسم الله. ضغط الهواء تقريبا 2 بار، 2 بار او 2.2 كده. ندي وشين ان شاء الله. اطلع بره القطعه. احنا ما اديناش شجراء، يعني الحمد لله انت منفض كويس ومطهر كويس زي ما احنا شايفين كده يا رجاله اهو. ادي اللون اهو زي الفل. تسلم ايديكم يا رجاله، ولا اي حاجه. انت يعني خدت وش ورنيش بمحافظ انت بردك يعني على الدهان الاصلي بتاعه، مفيش اي مشاكل عادي. يعني انت لو بتعمل عربيه للزبون بتاعك مثلا، انت الميكرون بتاع الورنيش ده يعمل له كام؟ 30 او 40 50؟ ما هو مش مثلا يعني مش اللي هو الاصل بتاع العربيه مثلا بتاع 110، ما فرقتش يعني. ده مش لان في اماكن في العربيه بتكون فابريكا ممكن توصل ل 150 عادي احيانا، مش شرط ان هي تكون كلها 100 او 110 او 90. الموضوع بيكون فيه تفاوت، بس انت كده عملت مع نفسك الصح اهو مع العربيه وقفلت ومفيش حرف ورنيش وزي الفل. هنا بعد الفلاش تايم بسم الله. نطلع تسلم ايديكم يا رجاله.
رزازاية او حاجه بال 2500 او ال 2000 على قدها وتتلمع بس. اوعى تصحى وتلمع الرفرف بالكامل. شكل الورنيشه ده السحق والتلميع بيضيعه. وادي المرمى كالونه رجاله الحمد لله زي الفل اهي. وقفلت كل ورنيش في قلب بعض. تسلم ايديكم يا رجاله. يا رب يكون الفيديو سهل ومفيد. ما تنسوناش في الدعاء واعجاب حلو وتعليق جميل كده يا رجاله. وكلمة شكر كده يا رجاله للناس اللي شغاله معانا على القناه. الله يبارك لكم. يعني برضك تشجيع حلو كده. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.